الخوت، واحد السلام عليكم. اليوم جيت نقول مبروك لخوتنا التوانسة على الفوز ديالهم في المقابلة ضد قطر ب2-0 ما شاء الله. مع العلم ان تونس من الدقيقة 60 لاعبين غير ب10 ديال اللعابه، كان عندهم واحد الطرد، يعني كملوا الماتش ب10 ديال اللعابه، ومع ذلك قطر ما قدراتش تماركي حتى واحد البيت. خوتي التوانسة، واحد الحاجة اللي بغيت نقول لكم، سير الله يرضي عليكم، بردتوا ليا خاطري في هذوك قطر. ما شاء الله عليكم والله القسم. المهم مبروك عليكم الفوز. ودابا كنظن بان راه تونس هي الثانية في المجموعة، الا كانت الثانية في المجموعة راه ضمنات التاهل، sinon راه خصنا نتسناو الحسابات وجبد ال calculatrice. المهم فرحت لكم بزاف وبينتوا لهم بان راه عرب شمال افريقيا امازيغ، حيت شحال واحد غيقول لك حنا ماشي عرب امازيغ، راه حتى انا امازيغيه. mais كاس العرب كيقولوا عرب شمال افريقيا وعرب اسيا، باش تبينوا لهم بانه مهما انه صفتنا غير الفرق الرديفه، يعني l'équipe A راه لا مغرب لا جزائر لا تونس راه ما شاركتش، حيت كاين كاس الامم افريقيا. المهم مبروك عليكم، حمرتوا لينا وجهنا، الله يرضي عليكم وتهلاو.